رمضان كريم. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ في اطار تحضيرات رمضان غنوجد معكم ان شاء الله اليوم هاد الشباكيه هادي. كيف ما كتشوفوا كتجي معلكه ومجعبه. بقاو معايا ان شاء الله. اول حاجة غنبداو بها الصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ندوزو دابا المقادير وطريقه التحضير. وغنحتاجو البنات في المقادير، غنحتاجو اللوز، جوج كيسان د العنبه ديال اللوز. كيف ما كتشوفوا انا راه هنايا دايرة طاحناه ومغربلاه. السيدة اللي باغا باللوز، وما تديوش على الليغات البنات، حيت هاد الكحله شوية ما كتقطعش، واخا نعجن بها ما تقطعش ليا. الكيسان البنات اللي دايرة ديال اللي عابرة بهم ديال العنبه. عندنا هنايا معلقه ديال النافع كبيرة، ومعلقة ديال حبه حلاوة، وعندي معلقه صغيرة ديال خمارة ديال الحلويات. غنحتاجو كذلك هنايا عندي معلقه ديال القرفه كبيرة، وعندي واحد شوية ديال الكوزه. ما تكثروش الكوزه البنات باش ما تدوخكمش. وغنحتاج كذلك هنايا كيلو ديال الدقيق، ها هو كيف ما كتشوفوا معايا مغربل. ضروري نغربلو هاد الدريات، ضروري اخواتاتي تغربلو الدقيق. ها نتوما غادي نحاولوا دابا نحرك المقادير كاملة. على هذا الشكل هذا. البنات السيدة اللي باغاها راه باغا ديال اللوز، كاين اللي كيدير فيها نص اللوز ونص الجنجلان. انا البنت السيدة اللي باغاها اختي دايرة باغاها باللوز. غادي غنحتاجو البنات كاس لاروب بين زيت العود والزيت العادية. كما كتشوفوا ما عرفتش كيبان لكم ولا لا، كنتمنى يبان لكم. عندي هنايا كاس لاروب ديال الزبدة، كاس لاروب ديال الزبدة هنايا noisette، كنخليوها ندوبوها حتى كتولي فحال هكايا، كنحيدو من داك الحليب عاد كنديروها. غنحتاجو كذلك ربع كاس ديال الخل اللي هما 3 المعالق. عندي هنايا كاس ديال مزهر، مزهر طبيعي بالعامري اللي كتكون مكتوبة فيه 100%. وعندي هنا كاس ديال المدافي دايرة فيه الضامه ديال الزعفران، اللي عندها زعفران الحر ديرو، انا عندي غير الضامه، درت الضامه على هذا الشكل هذا. ودابا البنات غادي نجمع معاكم العجين. ديما البنات الشباكيه كتكون قاصحة، حاولوا نقصحوها واحد شوية، تكون شوية قاصحة، ماشي قاصحة بزاف، قاصحة ماشي قاصحة بزاف، ولكن حيت قد ما كانت قاصحة الشباكيه ملي كطيب كتجي هشيشه، وإلا كانت شوية العجينة خفيفة راه راه كتجي شوية قاصحة البنات. هادشي اللي علمونا والدينا الله يرحمهم مساكن في هذا النهار. المهم الا كنت غادي نضيف شوية الماء دافئ او المزهر، انا غنقولها لكم. غنجمع هاد الكيلو ديال الدقيق بالمقادير كاملة اللي درت وغنرجع معاكم. غنزيد هنا واحد 3 المعالق ديال الماء دافي. نحاولوا نجمعوا داكشي بلا اضافه الماء. انا درت 3 المعالق، ولكن هادشي اللي بقى ليا راه غنحاول نجمعو بلا اضافه ديال الماء. انا غنجمعو ونعاود نرجع معكم من بعد. البنات ما جمعتها، ها نتوما كيف ما كتشوفوا القوام ديالها. كندلكها واحد المدة 5 ديال الدقائق. وهنا كنحتاج لواحد القطاعه، قطاعه على هذا الشكل هذا. وغنجمعها، غنديرها كويرات. نديرها كويرات. وغنحتاج لواحد بلاستيكه باش نجمع هاد الكرات. البنات انا غنكمل هاد الكمية اللي عندي وغنرجع معكم باش نشوف نوريكم الطريقة كيف ما كتجي، كيف ما خصنا نديرو ليها. البنات دابا ملي جمعت كلشي وخليته واحد المدة ديال 5 دقائق، غنجبد الكره الاولى اللي درت. واحد الشيء دابا البنات غنديروها الطريقة اللي كلشي تيعرفها، جميع الدار العيالات كيعرفوها. كنديروها الطريقة باش الشباكيه تجينا مجعبه وشاربه العسل، كيكونوا فيها دوك العوينات. كنديروا ليها الطريقة هذه بحال كنورقوها. نرجع معاكم ثاني وغنديروا نفس الشيء. ها نتوما البنات كيف ما كتشوفوا راه الشباكيه ما طالقه لا زيت لا حتى شي حاجة، غير تبعوا. النصائح وديروا المقادير اللي قلت لكم وجاوبوني في التعاليق. ها نتوما البنات كنديروا هاد الطريقة هذه. ها نتوما شوفوا البنات، هاد الطريقة هي اللي كتساعد الشباكيه وكتخليها تجي مجعبه فيها دوك العوينات اللي كيكونوا عامرين بالعسل. هذه هي الطريقة. غنكمل معكم، غندير معكم واحدة اخرى ان شاء الله. وما تنساوش البنات صليوا على راس سيدنا رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كنتمنى ان شاء الله هذا الشهر الفاضل يدخل عليكم بالصحة والسلامة يا ربي. وما تنساوش الناس اللي كانوا معنا في الاعوام الفايته سيدنا رمضان، واليوم ان شاء الله هما مساكن راه تحت التراب. كنتمنى ان شاء الله ربي يرحمهم ويغفر ليهم يا ربي وترزقهم الجنة. ها انتم البنات كيف ما كتشوفوا غنبقاو على هاد الطريقة هذه الدريات حتى نكملوا الكرات كاملين اللي عندنا باش نشوفوا الطريقة كيفاش كنشبكوا. الطريقة دابا راه مع كل وحده والطريقة ديالها. كاينه الطريقة القديمة ديال 5، كاينه وحده اخرى جديدة ديال 5، كاينه ديال 6. غنبقاو البنات على هاد الكيفية تنكملهم وغنعاود نرجع معكم. ملي البنات ساليت كلشي العجينة اللي عندي كاملة، غنبدا باول قطعه اللي درت معكم في اول مرة. دابا غنشد هاد العجينة، انا غنخدمها غير بيديا، ما عنديش الماكينة، غنخدمها غير بيديا، ولكن الحمد لله راه كتجي تبارك الله ما شاء الله. العجينة راه ما كتقطع ما حتى شي حاجة، الا غربلتوها البنات اللوز والجنجلان راه ما غتقطعش لكم العجينة، صدقوني راه ما غتقطعش. اما لما غربلتوهاش راه غادي من طبيعة الحال كيبقاو دوك الحبيبات هما اللي كيقطعوها لينا كيخليوها تشرك. من بعد ما سرحتها دابا غادي ندير 1 2 3 4 5 6 6 نقطعو. هاد الشريط غادي نديرو ب6 وهاد الشريط غادي نديرو ب5. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. هادي ما غديرش. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. من بعد ما ساليت غادي نديرو هاد الشريط، نديرو 2 على 2 كيف ما كتشوفوا. غندير 2 على 2 وغناخد هذا الخامس وغندير ليه فحال هكا، غنقرصو مزيان وغنحط الشباكيه ديالي. على سطح العمل، وغادي نديرها على شكل ورده. ها نتوما كيف ما كتشوفوا هاد الزوائد نقدروا نقطعوهم، نقدروا نطويهم، راه الاغلبية غير. ها نتوما كيف ما كتشوفوا غادي تجي على هاد الشكل هذا البنات. ندير معكم ديال 6. غنشد هذه تقطعات ليا، بلاتي نخليها هنا. هادي غندير وحده على وحده، وغندير لها فحال هكا، غنعاود نقلبها بحال غادي نطوي شي زيف فحال هكايا، وغنشد هاد القنت مع هاد القنت وغندير ليه نقرصو ونشد فحال هكا ونخرجها هكا. هانتوما البنات كيف ما كتجي الشباكيه. كيف ما قلت لكم بحال غادي نطويو شي زيف، غنديرو جوج على جوج على جوج، غتخرجنا فحال هكايا، وغنشدو هاد القنت هذا مع هذا وغنقرص مزيان، وغناخد هادي وغندير لها بحال هكا ونحطها على سطح العمل ونقرصها. ولا كاين شي زوائد، لا كاينه شي شياطه من الجناب نحيدوها يا بيدينا ولا نستعنوا ب. ها نتوما البنات كيف ما كتجي، راه ساهله البنات، ساهله البنات، اي واحد يقدر يديرها. غندير معكم دابا ديال 5. انا درت وحده على وحده، والشريط الخامس اللي بقى ليا انا غناخذ هذا القنت مع هذا وغندير ليه فحال هكا، نقرصو مزيان، حيت لما قرصناش هذا ملي غنبداو نقليو الشباكيه غادي تحل لينا. نقرصوها مزيان ونديرو لها فحال هكا، فحال هكا، ونجيبوها لسطح العمل. ها نتوما البنات انا غنكمل الكمية كاملة اللي عندي وغنرجع معاكم باش تشوفوا اشنو غندير. السلام عليكم البنات، انا دابا من بعد ما كملت العجينة ديالي كاملة ديال الشباكيه شبكتها، وانا دابا دايرها في اللاطاس كيف ما كتشوفوا، وبيتها ليلة كاملة، حيت راه الا باتت راه كتجي احسن. ما نقدرش نخدم انا في الليل، حيت في الليل ما كيعطيناش اللون ديال التحمر مزيان. من بعد ما البنات الزيت سخنت لينا غادي نتيستيوها بواحد شوية ديال العجينة، غنجربوها. غنرميو بحال هكا واحد شوية طريف ديال العجينة، ها هو دابا ملي غادي تحسوا بها هو طالع صافي، عرفوا بان الزيت راها سخنت. وغنقصوا شوية من البوطه باش ما تخطفش لينا. حتى من الهزة ديال الشباكيه كتحسوا بها راه واخا قصاحت ليكم نشفت، ما تخافوش منها البنات راه كتجي مزيانه. البنات من بعد ما تقلات ليا الشباكيه كاملة، هانتوما كيفاش تشوفوا اللون ديالها، عندكم تخطف ليكم، راه حنا كنقليوها بالنهار على حساب ما تخطفش لنا اللون. كنسقطروها مزيان وغنديرها هنا في العسل اللي وجدت معكم قبل من هذا الفيديو هذا. البنات، انا رجعت معكم من بعد ما عسلتها وحمرت شوية ديال الجنجلان وزوقتها بالورد البلدي بطبيعة الحال، وها انتم كتشوفوا الشكل النهائي ديالها كيفاش جا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديال اليوم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. انا نجرب معكم واحد الوحدة. كتجي هشيشه البنات ومجعبه شاربه العسل.